رانا مع الحراك من نهار اللي بدا، من ال premier jour، وحنا نخرجوا نمشيو، نخرجوا الشعب كشعب. حبينا اليوم نديروا وقفه باش نوريو بلي الفنانين مع الشعب تانيك، ماشي الفنان وحده، parce que هضروا بلي فنانين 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 كانوا يخرجوا. اليوم احنا رانا contre هذه مرداسي وزير الثقافة اللي دارها لنا بدوي هذاك، ولازم يروحوا علينا، ما نسحقوا حتى واحد، ni هي ni واحد اخر. انا قبلت خاطر تغيظني، ما نحبش نكون في مكانها. هي راح الضحيه، لماذا تقبلي؟ مهنته كفنان يبقى فنان، اذا دخل في تشعبات ادارية ينسى الفن تاعو، ينسى تمثيله. انا خرجت اليوم اساند اصدقائي الفنانين، لانه هذه الوقفة كانت لازم تتعمل من زمان، وراني متاسفه جدا على pardon، اني متاسفه جدا على قلة وجود الفنانين. انا ما تسمي لي حتى وحده، خدت هذه الوزيرة تاع الواي واي، انا نقولها bye bye. Ah oui، على خاطر الفن ماهوش فن يا اخي، non non، ربي يحفظكم. الفنان هو شعبي جزائري، هو من الشعب والى الشعب. كي يقول فنان هو انت انا شعبي، ما كاش فنان وما كاش، احنا كامل ولاد الجزائر.